بسم الله الرحمن الرحيم. دائما دروس الفيزياء السنة الثانية بكالوريا خيار فرنسية. اليوم مع تمرين جديد من تمارين درس لي زوند ميكانيك بروغريسيف. الوطيات ديالو كتقول ان émetteur d'ultrasons E envoie à l'instant t égale 0 un signal qui se réfléchit sur un obstacle. مزيان، إذا عندنا ليميتور هو هذا، لو ريسبتور هو هذا، و لوبستاكل هنا، إذا نسميوه أوبستاكل. إذا لوبستاكل هو هذا. إذا شنو عندنا une onde، l'émetteur envoie une onde qui se réfléchit، كتكمل طريقها وكترجع، qui se réfléchit sur l'obstacle. On relève la tension aux bornes du récepteur. إذا كنسجلو les tensions aux bornes du récepteur. La célérité des ondes dans l'air est V égale 340 mètres par seconde. إذا les tensions du récepteur هو هذا التسجيل اللي عطانا. إذا كنلاحظو بأن عندنا هنا دو سينيو، عندنا نسميو هذا سينيال 1 وهذا لو دوزيام سينيال نسميوه سينيال 2. راك ايدونتيفي لي دو سينيو فيزواليزي. إذا هنا لي دو سينيو، هنا كنلاحظو بأن لو ريسبتور استقبل دو سينيو. شكون هاد البروميير سينيال منين جا وهاد الدوزيام سينيال منين جا؟ إذا ليميتور شنو قلنا؟ إيمي دي زوند إلتراسونور. هاد لي زوند سو بروباج، إذا غيوصلو مباشرة، كاين واحد لابارتي غتوصل مباشرة لعند الريسبتور وهي التسجيلات الأولى هي هادي، وكاين دي زوند اللي غيكملو طريقهم حتى لوبستاكل وغتوقع لهم ريفليكسيون عاد يرجعو لعند لو ريسبتور. إذا هادو لو دوزيام سينيال شنو هو؟ هما لي زوند reçues par le récepteur après la réflexion sur l'obstacle. Donc tu vois هنايا نديرو سينيال 1. هادو correspond à l'onde reçue directement par R. Le signal 2 correspond à l'onde reçue par R après la réflexion. Après la réflexion. نمشيو لا كيسيون 2. قالك calculer la distance D entre l'émetteur et le récepteur. نحسبو هاد لا ديستونس هادي. Et la distance grande D entre le récepteur et l'obstacle. نحدو هاد لي دو ديستونس. إذا عندنا حنايا هاد لي دو سينيو هادو، إذا الأول تسجل في هاد اللحظة هادي وهذا تسجل في هاد اللحظة هادي. إذا اللي كيهمنا حنا نعرفو نقراوهم. إذا في هاد لانستون هادي 2 ميلي سكوند، لوند مشات من ليميتور لو ريسبتور. إذا لوند في هاد لا دوغي هادي، لوند شنو دارت؟ مشات من ليميتور لو ريسبتور مباشرة، يعني قطعات لا ديستونس دي. إذا لا ديستونس دي لا ديستونس شحال سرقات لا دوغي ديال طا تي باش تقطعها؟ هي 2 ميلي سكوند. إذا عندنا لا فيتاس وعندنا لا دوغي نقدرو نحسبو في بكل سهولة. هنا أون نقولو أون في est égal à D sur delta T1، يعني D est égal à V fois delta T1. إذا V هي 340 ولا شحال اللي عطاونا لا فيتاس بروباغاسيون في الأغ، هي 340. Delta T هنا هي 2 ميلي سكوند، 2 fois 10 à la puissance moins 3، إذا هي تجينا 0,68 متر. هذه لا ديستونس دي. نمشيو الآن لعند لا دوغي ديال طا تي 2. إذا هاد لا دوغي هادي، هاد 20 شنو دارت لوند؟ إذا نشوفو لا ديستونس اللي قطعتها لوند. لوند باركور لا ديستونس، إذا لوند قطعت لا ديستونس دي وصلت للريسبتور وفات ومشات حتى لوبستاكل، يعني زادت قطعت لا ديستونس كروند دي، ومن بعد رجعت من لوبستاكل اللي عند الريسبتور زادت قطعت لا ديستونس دي مرة واحدة أخرى. يعني في هاد لا دوغي هادي في هاد 20 ملي سكوند لوند مشات من ليميتور حتى لوبستاكل ورجعت لو ريسبتور. إذا قطعت لا ديستونس دي
صغيرة بلس دو غروند شحال لا دوغي تسرقات هي 20 ملي سكوند. نقدرو نخدمو بالعلاقة ديالنا دابا غنديرو هكا قلنا V est égal la distance parcourue شحال هي قلنا D plus 2D sur delta T2 إذا D plus 2 grand D est égal à V fois delta T2 إذا هنا ندوزو هاد دي صغيرة لهنا ونقسمو على جوج غتجينا V fois delta T2 moins petit D sur 2 هادي هي grand D la grande D غتجينا هي 340 fois 20 قلنا هي دلتا تي 2 هي 20 ملي سكوند نحولو موان دي قلنا هي 0.68 sur 2 نلقاو بأن غروند دي تيكالا 3.1 متر.